السلام عليكم يا محترم. بكام المانجا يا غالي؟ هات ب 15. يا برنس حبيبي يا غالي 2 كيلو مانجا. خلي خالص حبيبي يا محترم والله. حبيبي يا غالي والله كفايه اللي شفته. بقول لك ايه الراجل نسى الموبايل بتاعه. موبايل؟ اصبر بس. ده موبايل ب 25,000 جنيه ده. بص يا استاذ موبايل ب 25,000 جنيه. طب هاتها نديله الراجل. نديله الراجل ايه بقى؟ انت هتهزر. احنا هنقسمه احنا الثلاثه، انا وانت والاستاذ. طب وراح فين من ربنا؟ عارف التليفون ده بكام؟ لو ب 100,000 يا باشا التليفون ده ب 25,000. لو خد انت 100,000. 8 وانا 7 وهو 7 يا باشا، ولا هاخد الكلام ده. التليفون ده يروح لصاحبه يا باشا. مش عايز من صاحبه استهدى كمان. بالله. كابتنة ايه ده بس؟ اصبر يا باشا. محترم استهدى حاجه يا عم مفيش حاجه. روح خد يا باشا بعد اذنك. اسال بس يا محترم بس عشان انا ما اقولكش انت كلام كده. بص يزعلك. انت كده هتلبسنا مصيبه. مصيبه ايه؟ كده هتلبسنا مصيبه. المانجا اهو. التليفون خد يا باشا التليفون بتاعك. الراجل ده كان عايز ياخده. عاوز تاخده؟ انا اللي اصريت ان هو يرجعه له. ايوه طبعا. ليه كده؟ يعني ليه يا غالي ده؟ حصل ازاي وانتوا بتقولوا لي هنقسم والله الفلوس مش على عارف. احنا لا الثلاثه؟ لا لا بقول لك ده هو اللي قال والله كده. انت محترم. الله يكرمك. محترم. الله انت يكرمك. انا راضي ذمتك. والله العظيم محترم. قدام ربنا. وهو الوحيد اللي كان عايز ياخد التليفون. في شاهد قدامك اهو يا باشا. انت يا باشا شفت ايه اللي حصل؟ زي ما انا ما قلت لك كده، الراجل دوت قال لك هناخد التليفون وانا ربنا ينتقم من كل ظالم. انا مش عارف اقول لك ايه والله. والله العظيم انتوا اللي كنتوا عايزين تاخدوه. لا ربنا اللي عارف. طب مين اللي مناديلك يا محترم بعد اذنك؟ مين اللي مناديلك؟ انا سمعت صوتك. انا اللي مناديل. لا انا اللي مناديلك. انتوا شكلكم كده بتحاوروا عليا انتوا الاثنين. انا اللي مناديلك يا يابا محترم انت ولا مش لا؟ تليفونك رجع لك خلاص. مين اللي مناديلك؟ يعني مين اللي كان عاوز ياخد الموبايل؟ الناس دول كانوا عايزين ياخدوا الموبايل. انتوا الاثنين؟ ازاي يعني؟ ازاي؟ بصراحة يعني أنا شايف إن الراجل ده راجل محترم. أنت شكلك أنت اللي كنت عايز تاخده صح؟ طب يا باشا اني الراجل ناديت لك. الناس ديت قالوا له هنقسم الفلوس علينا احنا الثلاثه. قلت لهم لو هو ب 100,000 مش ب 10,000 او مش ب 5,000 او مش ب 25,000 انا ما اعرفش نوعه ايه. طب أنت ليه ما قسمتهوش؟ اقسم ازاي؟ اروح من ربنا فين يعني؟ دلوقتي خليني خدت موبايل ب 100,000 جنيه وقسمته وخدت 100,000 ما خدتش 8,000 ولا 10,000. اروح من ربنا فين؟ الراجل ارزاقي بقعد عشان خاطر 50 60 جنيه يطلعوا لي بالحلال. ربنا يعينك يا حاج ويرزقك وانت والله لا مالكش دعوه بيا يا عم. انت اللي مش على دماغي يا باشا. انت ويا عم انا راجل غلطان اللي انا اديت لك يا عم. لا بص انا هقول لك أنا حاجه. مستغرب يعني. احنا ده كله علي اختبار. معايا في وفي البرنامج. وده احمد واحنا ممثلين وكنا بنختبر امانتك. بنوصل رسالة بس للناس. الموبايل اللي في صورنا كل ده دي بسيطه عمري في حياتي ما اخد هديه من حد. لا ده حاجة بسيطة لا والله. والله ما لا تكفيش والله. اللي أنت عملته لا والله. ده يا حاجة باشا، بسيطة. على دماغك على دماغك يا باشا. والله ما اخد حاجه. معلش والله العظيم ما اخد حاجه يا طب انت باشا. بتحلف بالله ليه؟ انا مش عايز حاجه من حد. انا كل اللي انا كنت عايزه الامانه، الحاجه ترجع لصاحبها بس.